إذا تحبوا تعينوا رئيس كيما موالفين تعينوا، حطوه في طوموبيل وديوه للمراديه وعفونا، ما تعبوناش 3 شهور تاع حمله.